وتصير، وبيهم كلمة الملسة. ابو عباس تعرف معنى الكلام وزبدة المغزى. لا تشتبه يا العادود، مو كل الخرز ينعاد. لا تشتبه يا العادود، مو كل الخرز ينعاد. بيهن يسار بيهن بازهر مريود، مبين ريحته من العود. كلهن ما يفيدن ذن حيدر خال، كلهن ما يفيدن ذن اذا ما حاضر الشاووش. كثيرة كثيرة شيوخ شاغت بالعقل والقوط، يا يابا وحسباله يضبطها وهو ما مضبوط. اش ما راد يسمرها تغد بيده تروط. ابو عباس البحر ما حد يعرفه الا اللي يغط غطوط. طلع بالفوق سمسم والحدر مغبوط. ابو عمار وانت حويت هاي وهاي وتعليت عنها بنور. الرجال اشكال بيهم معدن وفافون. الرجال اشكال بيهم معدن وفافون. ابو عمير وبيهم ذيب شلوى يلهم اللي يمشون. بيهم ذيب شلوى يلهم اللي يمشون. يجل سامع وبيهم ذي رقه ينجس الماعون. ارد اسولف لك سوالف، ارد اسولف لك سوالف، وانت بس حمل وشيل. منين ابدي؟ تريد ابدي من الربع. كتبت عنهم مجلد هسه حاضر للطبع، يبتدي بجلد الحياية وينتهي بجلد الضبع. وقبل صفحاته الأخيرة الأرنب يدق على الفيل. أرد أسولف لك سوالف حيدر خاله، أرد أسولف لك سوالف، وبيها تختار الصحيح، ولا ردت تختار صاحب كون قدامك يطيح. او لا ردت تختار صاحب كون قدامك يطيح. موش من تصير كلفه يدور وجهه وبد ما كانك تصير. ارد اسولف لك سوالف، وارد اصبهن بيد صب، وارد احط شيش بيهن ما احط برد وقصب. بعد روحي. ارد اسولف لك سوالف، وارد اصبهن بيد صب، ارد احط شيش بيهن وما احط برد وقصب. زامط بسيف العمام ولا زامط بالعصب، يا يابا شنه لذة هالدلال كان ما يمهن مصب. ارد اسولف لك سوالف او تهلك من تعوب شملك. بعد وجابه على العمام. اي بعد على السوالف. ارد اسولف لك سوالف او تهلك من تعوب شملك، او لا تخاول ما تعرف ما يعرفك ما يثمنك. او لا تخاول ما تعرفه الما يعرفك ما يثمنك. خاو بس البيه غيره يحضرك من يميل حملك. ارد اسولف لك سوالف والحكي عام ويخص، ودام اقصد في عمامك لا تحف الشقص. ارد اسولف لك سوالف والحكي عام ويخص، دام اقصد في عمامك لا تحف الشقص. كلب كلب بخوتك وبشجرتك لا تقص، فرق بين الزلمة كامل من تقيس بزلمة نص. ارد اسولف لك سوالف وبيها تختار الدليل، او لا ردت تختار صاحب كون تختار الثجيل. او لا ردت تختار صاحب يكون تختار الثجيل، حتى من يميل حملك هو من يميل. هو من هاي الطينه، من هاي الطينه، من هاي الطينه هنا يا الراي الصح، من هاي الطينه هنا يا الراي الصح، من هاي الطينه. عسى عيد المبارك يا يابا، عسى عيد المبارك كل سنة وكل عام يا يابا، وابشر يا عراق الخير.